البنات، كنتمنى بانكم تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا هاد الحوايج اللي جايبينهم في Primark فنين يا البنات. شوفوا هاد les joggings هادو ديال Hello Kitty، فنين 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 بصراحه، وتا les qualités ديالهم فنه. شوف هاد الحويجات ديال البنيات صغيورين اللي هما كيكونوا من 9 mois حتى 12 mois، وهاد les robes هادو خطيرين وكلهم ديال les marques ديال Hello Kitty. وشوفوا التوب ديالهم كي داير يا البنات، عرفتي خطير غزال، يعني بغزال بصراحه، يعني فن. هادو كاع اللي كتشوفوهم هنايا ديال les bébés اكثريتهم، يعني اللي هما كيكونوا من اللي هو 6 mois حتى 3 ans، عرفتي راه خطيرين يا البنات. شو هاد les joggings هادو شحال فنين فنين فنين، يعني اللي عنده شي bébé ولا شي حاجة ان شاء الله باذن الله، ولا اللي جاي في الطريق يمشي يشري ليهم من Primark. عرفتي راه الحويجات فيهم غزالين يا البنات، وتا les qualités فنين. شوفوا يا البنات، انا غنوريكم دابا من غير هادشي ديال les enfants كاين الحوايج اللي هما ديال الكبار، انا غادي نوريهم لكم دابا الحويجات ديال الكبار. عرفتي داكشي، شوف هاد الكسيوه شحال فنه، هادي راه غزاله يا البنات. هاد الكسيوه الاخرى حتى هي من 0 حتى 3 mois، هادو ديال الزيادة من 0 حتى 3 mois كاينين يا البنات. وشوفي هاد les deux pièces هادو ديال الناس طبعا العيالات الكبار. شوفوا البنات، هادي دايرة 8 ديال الاورو، وكاين وحدين اخرين شكل اخر دايرين 9 ديال الاورو، حتى هما الشكل ديالهم فن. وهاد les robes de nuit فنين في ال blanc، كاينين في ال blanc وكاينين في ال rose، اللوينات ديالهم خطيرين. وشوف هاد les deux pièces اخرين، ولكن هادو بالشورت ديال البنات هما دايرين 9 ديال الاورو، و les qualités ديالهم بصراحة فنه، وتا الثوب ديالهم خطير. كيف ما كتشوفوا راه كاينين فيهم بزاف ديال les couleurs، ما فيهمش غير لون واحد ولا جوج، فيهم بزاف، يعني عندك le choix بانك تختاري. شوفوا هاد الشكل هذا اللي هكا بحال ديال les dragons، حتى هو فن يا البنات وزوين كيف ما كتشوفوا. شوف هذا اللون هذا حتى هو فيه غزال وفيه ال rose، يعني فيه اللوينات اللي بغيتي انت تختاري براحت راحت راحتك. وهذا الشكل هادو ديال deux pièces هادو عاوتاني هنايا البنات، هادو فنين. شو اللوينات ديالهم كاينين، ها كاينين دايرين 8 ديال الاورو يا البنات. عرفتي لا غلا على مسكين deux pièces، عرفتي دايرين 8 اورو. ها انتو شوفوا عاوتاني هاد الشكيلات هادو، عاوتاني هادو تا هما الشكيلات ديالهم غزالين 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 يا البنات، فنين. وكاينين هاد الكسيوات هادو يا البنات جايبينهم ب 20 ديال الاورو، حتى هما غزالين ومفضفضين بصراحة للصيف. بالنسبة للناس اللي ما كيكونوش دايرين الزيف هادوك، يعني راه يليقوا ليهم داكشي اللي كيبغي الحاجة، تيبغي شي حاجة تكون واسعة. وهنايا كيف ما كتشوفوا كسيوات اخرين والصايات. شوف هاد الكسيوات عاوتاني هادو تا هما يا البنات فنين غزالين تا هما، واللوينات ديالهم غزالين هادو تا هما، الشكيله ديالهم جداد اللي جايبين. بالنسبة هاد الكسيوات كيف ما حبيت انا ما نصورهم لكم ديال بطوطه. شوفوا هاد شحال فنيونين يا البنات غزالين ديال ديزني، هادشي ديال ديزني كيهبل. هادشي كلهم من 0 حتى 6 mois، عرفتي هذاك الشيء فن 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 يا البنات. عرفتي les qualités ديالها وحتى الثوب ديالو خطير اللي هو الثوب قطن، هذاك الشيء اللي كتحتاجو. يعني بنادم كيبغي ضروري بانه يلبس شي حاجة اللي هي قطن. ومهم فيما كل ما كيخص les bébés وكل ما كيخص الكبار ولا الصغار ولا شي حاجة كتلقاوه كله مجموع يا البنات في هنايا في Primark. ها انتم كيف ما كتشوفوا هنايا، شوفوا هاد الشيء عاوتاني هنايا، هاد الشيء ال trucs الاخرين هادو ديال les bébés تا همايا. شوفوا هاد اللبيسات هادو، هاد l'ensemble هادو. شوف هنايا كاينين هاد l'ensemble هادو يا البنات، انا حبيت اني نوريهم لكم، دايرين 24 ديال الاورو هادو، كل حاجة بوحدها، يعني السروال بوحدو لا بغيتي تاخذ معاه الصايه ولا لا بغيتي تاخذ معاه، عرفتي الشكل ديالها فنين. شوف هاد les robes تا هما هادو ديال الساتان خطيرين يا البنات فنين. اللي كيلبس بحال هادشي يبغي يلبس هادشي مثلا في شي سهره ولا شي خروجه ولا شي حاجة، حتى هما الشكل ديالهم فنين. وشوف هادو البنات غزالين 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 غزالين، ديال 28 ديال الاورو، ولكن راه فنين يا البنات. عرفتي تلبسهم زعما شي وحده في شي عراضه ولا شي حاجة اللي هي خطيرة بصراحة. وهادو فيهم اللوان، هاد l'ensemble هادو اللي هما كتشوفوهم هاد les costumes هادو تا هما فيهم اللوان، عرفتي اللوينات ديالهم فنين. كاينين اللي باغي كيبغي بحال هكايا، وكاينين حتى بهكاك نصهم كيف ما كتشوفوا. المهم كيف ما كتشوفوا كاينين هاد الكسيوات هادو دايرين لهم 25 اورو تا همايا، عرفتي تا هما بالنسبة لك عندك le choix بانك تختاري، كاين في هاد اللون وكاين في اللون الاخر. وشوف هاد les robes هادو يا البنات فنين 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 بصراحة، انا عجبوني بصراحة، هادو غزالين بصراحة، يعني غزالين. دابا غادي ننتقل معكم دابا ال Primark اللي هو home، اللي هما الحاجات ديال الدار. شوفوا البنات هاد الزليفات هادو شحال فنين هما، هاد الطبيصلات وهاد الكويسات، عرفتي بنادم ياخذ منهم واحد، يعني ياخذ منهم واحد تقريبا 6 6 6، عرفتي بصراحة يدير منهم واحد سميتو واحد الشكيل في la table ناري غزال في رمضان. شو هاد البنيات هاد فنين هادو يا البنات، هادو اللي في الزرق الصغار بحال هكا، تقدر تحطي فيهم les soupes، تقدر تحطي فيهم مثلا شلاضه اللي هي مثلا كيف ما كتعرفوا حنايا الخيار محكوك ولا سميتو اي حاجة شلاضه اللي حنا كنعملوها. عرفتي البنات عندهم هذاك الشيء فن. شو هاد الكيسان هادو تا هما فنين غزالين بصراحة، بصراحة يعني بصراحة اللي هو Primark جامع ما بين كل شيء، ما بين الحوايج، ما بين ال Primark home ديال داكشي ديال الدار، كلشي فيه بصراحة غزال. هانتو كيف ما كتشوفوا شو هاد الكويسات هادو شحال فنين. هاد الزليفات يا البنات راه عشاقه، عرفتي كندور ندور ونجي حداهم. هانتي كاينين شكيلات عاوتاني اخرين، كاينين لوينات اخرين. شوف هذا الشكل بحال الشكل ديال الورده، عرفتي بحال كتحطها بحال هكا تحطها في الطابل. ويلي عرفتي راه واحد زعما كاين، راه ما نقولش لكم على الشكل ديالهم بصراحة شحال فن، حتى اللوين ديالهم زوين. المهم حبوباتي وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى بان هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. ان شاء الله غادي نصور معكم فيديوهات اخرين في Primark وحتى في les magasins الاخرين، ونوريكم الاشكال والجديد اللي حاطينه. كنتمنى بان هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. خليت لكم الراحه، مع السلامة و bye bye عليكم.